انت عارف طبعا هقول لك ايه يعني. حاضر. يلا اشتغل بقى. صلوا عليه لتسعدوا، إن المحبة أحمد. صلوا عليه لتسعدوا، إن المحبة أحمد. صلوا على نور الهدى، فهو الشفيع لنا غدا. صلوا على نور الهدى، فهو الشفيع لنا غدا. وإذا الرجاء تبددا، لم تلق إلا أحمدا. صلوا عليه لتسعدوا، إن المحبة أحمد. يا اخي الغنى من التراث ده برضو مختلف خالص عن الغنى اللي موجود دلوقتي، ولا ايه؟ حتى لو غنى ديني برضو. يا صديقي احنا هنتنينا نقول مختلف واحنا ما بنعملش حاجة، يبقى العيب فيكم يا في حبايبكم، اما الحب يا روحي عليه. احنا عمالين بنشتكي، عايزين نشتغل، وكفاية بقى غل وكفاية حقد وكفاية دم، يعني تقل دم. كفاية. اذا حد حتى تجاوز في حقنا نقول الله يسامحك، اذا حد يعني قل اصله نقول يمكن ربنا يهديه. نتسامح شوية لوجه الله في الشهر الكريم ده لربنا. يعني ليه ما تكونش طبيعي؟ يعني ليه ما تكونش عارف ان الفن فعلا ممكن يكون مؤذي؟ احنا عندنا دلوقتي فن ولا مؤذي؟ الكلام ده فلسفي وما يعجبش الناس؟ عندنا فن مؤذي. طبعا. زي ايه؟ في فنون مؤذيه كتير، واصحابها يبرروها، يقول لك ما هو اصل يا اخي في حريه، يا اخي انت مالك اقفل التلفزيون. حد تاني يقول لك والله دي وجهه نظر. يا عم انت في محاذير، مش رقابه، سيبك من رقابه. في بيتنا، في حارتنا، في شارعنا، في بنتي، في اختك، في والدتك. ولا انت ما خلاص ما ينفعش. لازم برضو من سماتك انك مجتمع برضو عنده خطوط حمراء، هو اللي صانعها بنفسه مش حد اللي صانعها له. يعني خاف عليك وخاف على بيتك وخاف على عرضك وخاف على سمعتك، مش ده اللي حرضك. انت بتشوف انها دي انتهازيه، ان الناس اللي تغلبه العبه يعني. ان على حساب المجتمع، طبعا. وعلى حساب الناس وعقولها واذهانها واذواقها، في ناس بتكسب فلوس بغض النظر عن النتائج اللي بيعملوها. ايوه، دي كلمه حق نقولها عشان ربنا اما نقابله. ايوه. وبعدين ما تشيعش الفاحشه يا اخي. في حاجات فاحشه لا تشاع، ما يحصلش لها شيوع، ما ينفعش. حتى في كل الاوقات في سلبيات، لكن مش ممكن ابدا حياه تبقى كلها سلبيات، استحاله يعني. خلاص اهدى بقى. مش انت اللي فتحتني؟ طب غني لنا اغنيه تهدي النفوس. يا خالق مهجتي بإيدك لتوحيدك وتمجيدك، وأنا المحتاج لإحسانك، وأنا المحتاج لتأييدك يا رب. ولا عصياني بيضرك، ولا إحساني بيفيدك، ولا عصياني بيضرك، ولا إحساني بيفيدك. يا خالق روحي من عدمي وسامع قلبي ولساني، اقبل دموع ندمي، اقبل دموع ندمي على ذنب اللي بكاني يا
الله الله الله. عندي سؤال يتعلق بالبيزنس بتاع الاغاني والانتاج والحاجات اللطيفه دي والكليبات. ممكن منتج يتبنى انتاج كم من الكليبات المصوره يعني، او الكاسيتات او السيديهات اللي هي صوت لاغاني دينيه ويكسب؟ طبعا. امال ليه مش حاصل يعني؟ مش عارف، لكن ده كان مش هو عايز يكسب وبيكسب الحاجات التانية اللي هيجي لها وقتها يعني. هو جاي، لكن الاذاعه والتلفزيون طول عمرهم بينتجوا هذا اللون، وصوت القاهره بتطبع وبتكسب عادي يعني. ومنتجين كتير جدا جدا انتجوا هذه الالوان وبيبيعوها وبيكسبوا منها. هي يعني مش شيء غير مربح علشان يبقى مخاطره او الاقدام عليه يكون شيء يعني لازم تبقى موضه، يعني لازم تبقى موضه عشان يركبها منتج فيكسب. لازم تبقى محطوطه تحت الاضواء يعني، واحنا بنحطها تحت الاضواء اهو.